بكم، معكم شهيوات ام اسراء. كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ هانين بخير. عندنا اليوم واحد البسطيله بالدجاج. عندنا كيلو ديال الدجاج، حيدين ليه الجلدة وغاسلينو، بيتينو في الثلاجة قد ما جا ناشف كيجي زوين. عندنا بصله محكوكه، عندنا ربيع، قزبر مدقوق، خرقوم عرق، ثومه، القرفه، عندنا واحد العرش ديال القرفه، عندنا الابزار، عندنا الملحة، شوية السمن، عندنا الزيت، نص كاس ديال الزيت، زعفران زغبه خاوين عليه الما طايب باش طلق، ها هو خاوين عليه الما طايب. وبقاو معنا. دابا الزيت غنخويو العطريه، غنديرو التوابل كلها وغادي نخدمو بيدينا. الملحة على حسب كل واحد والذوق ديالو، انا كنديرها شوية ناقصه. ثومه، قزبره مدقوق، شوية ربيع، وكنخلطوا هاد وغنديروا معلقه ديال السمن، نص معلقه صغيرة. صافي كنستمروا هكا ملي كنخلطوا، نخويو عليه الزعفران زغبه. غنديروا الدجاج ديالنا هنا وغادي نديروه في الطنجره. ملي يطيب غادي نبشوه وغادي نحيدوه وغادي نوريكم كيفاش غادي نستعملوه في الورقة. غنديروه في الصيص غير صغار ماشي كبار. الدراري كل واحد كيبغي وحده بوحدو. بعد ما سالينا من غادي نخويو داك الشيء اللي خلطنا العطريه كلها فوق من. بعد ما درنا في الكوكوط غادي ناخذ غير شوية البصله، غير النص ديالها تيطيبوا نحيدوه، عاد غنكملوا الشرموله. بعد ما حيدنا الدجاج خلينا la sauce خاصو يشرب شوية، مازال باقي حتى ما يبقاش فيه حس الماء، تبقى غير ديك الدغميره بوحدها. ملي غادا تبقى الدجاج ها هو حيدناه، ها هو درناه في التفصيل، غادي نحيدو منه العظومه ونقيوه. ها هو اللوز، عندنا اللوز مطحون، عندنا سكر glacé، الزبدة وكاوكاو تزيين، الورقة ديال البسطيله. بقاو معانا. حيدنا الدجاج غنديرو 2 معالق ديال السنيده. حيدنا الدجاج ها هو كنفرتوه كل واحد نفرتوه بحال هكا حتى كيمشمشوه كله. ملي كتشرب ديك la sauce كنخويو فروق منها. اللوز ها هو طحناه، درنا فيه 2 معالق ديال السنيده، هذا التزيين، عندنا سكر glacé وقرفه. ومرحبا بكم. بعد ما كملنا الدجاج ديالنا خوينا فيه داك la sauce داك، دابا غادي نبداو نصوبو بريوات غير صغيورين، بسطيله صغيوره على حسب الدراري، كل واحد كياخذ وحيده. اللي درتيها كبيرة كتبقى تفرسس كلها كتضيع، والله ما صغيوره اللي بغاها زينيها وحطها وعطيها ليه. وسمحوا لينا وديري لنا واحد ال j'aime الله يجازيكم بخير. صافي وكنديرو هكا، كنضغطوا عليها هكا، كنعمروها هكا بطبيعة الحال، راه الزبدة والزيت مخلطينه، نشدوها هكا. نعاود معكم وحيده اخرى تشوفوها. الزيت والزبده طبيعي، الزيت والزبده باش ما تلصقش لينا. كنعمرها في هاد الطويجين صغاور، ما كنديرهمش كبار بزاف، على حسب نتوما وكل واحد، كاين اللي كيديرها كبيرة، كاين اللي كيديرها صغيرة، على حساب. ما بغيتش ندير وحده كبيرة غتبقاي تقسمي ما تقسمي، والله ما وحيده صغيرة. اللي بغى شي حاجة كينوض ياخذها، جبدها من الثلاجة يسخنها في الفران، ها هي كاله. صافي كنسدوها هكا وكنجمعوها بحال هكا. ها هما بسيطلات ديالنا صغيورين. بعد ما كملنا اللاطه ديالنا بقاو معنا، غندخلوها الفران وغنقدموها لكم وبصحه. هي ملي خرجناها من الفران طابت، وبصحتكم وراحتكم. ديروا لنا واحد j'aime الله يجازيكم بخير الا جات على خاطركم، وبصحه وبسلام عليكم.